السلام عليكم، شلونكم حبايب؟ طبعا اليوم ويا ضيف حلقتنا لهذا اليوم وليد ابن الموصل في برنامج يلا طقطق نعالك على راسك واركض كالاسد. طبعا كل تعرف منو وليد اللي تلزق بيه بالشات العراقية ويدس طلال مدري منو، كل واحد قد خصياني وجاي يقمز براسي. وليد هان صوفي، لك بابا انت وينك وين حتى تهيني؟ ابن المستطرقه، وما يحتاج انا راح اهينك هسه، ما يحتاج والله، ولا حرامات اكتب لك كلمات واكبر راسك واسوي لحن وانزل عليك diss، لا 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 لا، هواي عليك هذا. راح اهينك على طريقتي الجديدة، ومو اي اهانه، عن طريق موج البحر رسل صقاتك اللي تتلزق بيها ويدز لها مسجات صلح، ما يدري يصوب وياها، وكان منتظر هاي الفرصة. يلا ما اطول عليكم حبايب، ادري بيكم اشتاقيت لهذا الشيء. يلا تعالوا وسمعوا اهانه وليد من صقارته رسل بيس. لك طبعا هذا طبعا خلف الكواليس، بعدنا ما بادين بيك الفيلم اصلا. شوف شلون راح ارقصك. تعال تعال يلا نكمل. خلونا باعي تفل علي قل لي عيون صوفي، وانا تفل علي وقل لي عيون موج. من تفلين علي لعيون صوفي، وانا تفل علي لعيون موج وسدي. شكرا. تليفونك انتظر بسرعة تخابر. شنو؟ تليفونك انتظر بسرعة تخابر. اختصر على السريع. اختصر مو؟ انت قلت انا مصطفى الجرو صح؟ بس خلي شغلة ببالك، ابو جهالي مو جرو، تاج راسك تاج راس عشيرتك، تاج راسك تاج راس عشيرتك، تاج راسك تاج راس عشيرتك. اوقف اوقف موج، عيدي عيد الرزالة وعيدي الدفلة، خطير ما يسمع، هو عنده زرف وكس اخته ما يسمع عدل. عيدي عيديها. تاج راسك تاج راس عشيرتك، عليك يا المصطفى، عليك يا المصطفى. يابا موج، وليد يقول انا اللي ربيتك. ليش يعني هي شنو امك يعني مثلا متربية حتى تريد تربيها؟ ابن البريج. ليش جيتك يعني وطلعت ماما بيدي؟ هاولك شو اللي سديت التليفون اللي هزمت. ابن العفافه. يلا لك هاي تكفيك هاي الكسرة، بعد ما اريدك تهوبس براسي، لك اطلع لك حتى باحلامك والله، كابوس هيك باحلامك انت واللي مثل امثالك. لك حالك حال الكلب اللي قصيت ذيله ورجعته بامه. روح اسال، ما اريد اسمع لك بعد لا حس ولا نفس. وعد تعال دشات غيرنك وقول انا هنت صوفي، لك بابا يا انا هنت اياها، لك هاي تسواك وتسوى راسك. يلا لك من مضياك، ما اريد اسمع لك بعد لا حس ولا نفس. هاي كسره من عمك وتاج راسك صوفي الفرنسي وصقارتك يعني رسل. بيس.